بسم الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ازيكم يا حبايب جدتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير كلكم بألف صحة وألف سلامة. النهاردة بقى انا جايلكم بحاجة جديدة. الحاجة دي من سلسلة الشيح، هتخص الناس اللي بتربي طيور. الناس اللي بتقول دايما الطيور بتفطس مني، الطيور بتموت، الطيور بيجيلها انفلونزا. هي معلقة واحدة من الشيح في المية بتاعة الشرب بتاعة الفراخ او الديوك او كمان الحمام، ان شاء الله هتساعد على ان ما يجيلهاش اي مرض. ما بالذات الناس اللي بتقول دي الفراخ بتفطس مني، الفراخ بيجيلها انفلونزا، بيجيلها فره بمعنى اصح. بمعلقة واحدة من الشيح في المية بتاعة الشرب، هنغليها في مية الشرب بتاعتهم ونحطها لهم، بس مش بمقدار كبير، هي مقدار معلقة واحدة. كمان ده هيساعد كمان لو احنا يعني نطورنا زي ما انا كنت عملت لكم قبل كده فيديو لل انك انت ازاي بتطردي الحشرات من المنزل بالشيح، ونطورنا كمان حواليهم، فده هيساعدهم اكتر ان مفيش حاجة وحشة تيجي ناحيتهم. في ناس كتيرة قوي ما تعرفش حتة الشيح دي، بيروحوا يشتروا ادوية من الصيدلية. بدل ما تشتري ادوية غالية من الصيدلية وانت في احتياج لاي حاجة عشان توفري، فالشيح تقريبا التمن كيلو منه كان ب10 جنيه. ده هيوفر معاكي كتير جدا، وهيساعدك في تربية الطيور، وان شاء الله الطيور مش هتفطس منك، وتاكلي احلى فراخ واحلى بط واحلى طيور. وتدعي لجدتي. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله من وصفات جدتي. اللي محتاج اي حاجة، ده كان اخر فيديو لسلسلة الشيح. اللي محتاج اي حاجة من جدتي، وصفات جدتي، يبعتلي في الكومنتات وانا هعملها له. لان الفيس بقى بيجي عليه كتير ناس بتخش عليه، وبتبقى في ناس بتبعت حاجات عايزاها وفي ناس بتهزر، فانا مبقتش عارفة اشوف كل ال يعني الوصفات اللي انتوا محتاجينها. صفحة الفيس، الاكونت بتاع الفيس باسم، برضو باسم وصفات ونصائح جدتي لله. في صفحة على الفيس باسم وصفات ونصائح جدتي لله. في مجموعة على الفيس باسم صفحات وصفات ونصائح جدتي لله. وبرضو في اكونت على تويتر بنفس الاسم، وعلى الواتس بنفس الاسم. اللي محتاج اي حاجة يا يبعتلي عليهم، يا اما يكتبلي في التعليقات. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلام عليكم.